الطلاب كانوا يدرسوا هون بأمان الله واطمئنان. اجت طيارات العدو المجرم الغاشم ضربت هون هاي الطالبة عم تدرس، اجى شظية على راسها راحت ماتت بأرضها، والطلاب كلهم شظوا والأولاد هون. أستاذ وين أحمد؟ الأولاد كلها. تعال أحمد، شظت الأولاد، تعال هون. هذا ابني، هذا ولد ثاني. شيء اسعفناه بالمشافي. هذول اجوا ياخذوا الشناتي بعد 3 ساعات من القصف. وهون كمان الصف الثاني، هاي الشناتي تبع الاولاد دشروها وهربوا. كمان الشناتي تبع الاولاد دشروها وهربوا. الابواب هون. المدير، المديرة تصوبت، مديرة المدرسة كمان. هذا مكتب المديرة تصوب هون كمان، اسعفناها بالعناية المشددة.